أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج من أمريكا. في أحداث كتيرة جدا بتحصل في العالم، لكن في أحداث ساعات بتكون غريبة بالنسبة لنا إحنا كعرب وكمصريين. شفت خبر لفت نظري وحبيت إن أنا أشاركه مع حضراتكم قبل ما نبتدي في موضوع الحلقة الأساسي. بنت الرئيس اوباما، ساشا اوباما، بتشتغل في الصيف، بتشتغل في الحقيقه لفت نظري انها بتشتغل في محل للمأكولات البحريه. بتشتغل وظيفه بسيطه جدا، بتغسل الترابيزات وبتوزع الاوردرات، والحقيقه شغلانه بسيطه جدا، حاجه لا يمكن ان احنا نشوفها في عالمنا العربي. تعالوا نشوف التقرير ده بسرعة عن ساشا أوباما. ساشا أوباما بنت الرئيس أوباما رئيس الولايات المتحدة الأمريكية مجرد عاملة في مطعم سمك. خبر يعني ممكن يصدم ناس كتير في العالم العربي وبالذات طبعا في مصر. انتوا عارفين السيسى ما بيحبش الواسطة وكده، هنتكلم عن الموضوع ده. المهم خلينا نرجع لساشا تاني. ساشا أوباما شغالة حاليا في مطعم سمك. بتعمل ايه بقى في المطعم سمك ده؟ هل شغالة مديرة؟ هل شغالة حاجة؟ لا، شغالة عاملة زيها زي اي حد، بتقدم الطلبات وبتنظف الطاولة اللي هي الترابيزات، وبتاخد الطلبات وتودي كمان الطلبات للزباين. مين يا جماعة اللي بيعمل كده؟ ساشا أوباما بنت الرئيس أوباما نفسه. تعالوا نشوف مجموعة صور تانية. ادي مجموعة صور تانية من على العربية هنا. صورة لابنة اوباما وهي تعمل بمطعم يملكه لبناني الاصل. واضح ان كمان صاحب المطعم كمان لبناني. وادي صور ساشا وهي بتاخد الطلبات او الاوردرات، يعني زيها زي اي حد، وكمان وهي بتاخد الطلبات توديها للزباين في العربية. مين يا جماعة دي؟ ساشا اوباما بنت الرئيس اوباما. حدش يا جماعة يبعت الفيديو ده للسيسي عشان ممكن يزعل، انتوا عارفين ما بيحبش الواسطة. الواسطة هي أسوأ أنواع الفساد. الواسطة هي نوع من أنواع الفساد اللي بيسرق أحلام الناس، وللأسف بيضيع أحلام ناس كتير تستحق إنها تشتغل في مكان معين، لكن علشان شخص عنده واسطة فبالتالي الشخص ده بيسرق أحلام الشخص اللي عنده الكفاءة. زي ما حضراتكم شفتوا، بنت رئيس اقوى دوله في العالم شغاله زيها زي اي بنت في سنها في مطعم عادي جدا يملكه شخص لبناني. المعيار هنا زي ما قلت لحضراتكم الكفاءه، وهي شغاله في المطعم زي ما حضراتكم شفتوا بتقدم طلبات بنفسها، بتغسل الترابيزات بنفسها، بتاخد اوردرات الزباين بنفسها، ما بتتعاملش كبنت رئيس اقوى دوله في العالم، لكن بتتعامل كمجرد عامله عاديه جدا زيها زي اي حد. على الجانب الآخر، يعني في عهد الفساد الأكبر الحقيقة اللي احنا شايفينه دلوقتي هو عهد عبد الفتاح السيسي. والحقيقة أن عبد الفتاح السيسي بيساهم بتصرفاته في ازدياد الفساد. لما يبقى المثل الأعلى للدولة يبقى فاسد وبيستخدم أسوأ أنواع الفساد اللي هو الواسطة، بالتالي كل الوزراء وكل المديرين وأي حد يقدر إن هو يستخدم الواسطة هيقوموا بنفس الشيء. بالتالي هتزيد حالة الفساد وهتزداد حالة عدم العدالة الاجتماعية وعدم تكافؤ الفرص، وكل الناس اللي عندها وسائط هي اللي هتشتغل، والناس اللي عندها كفاءة لكن اللي ما عندهاش واسطة مش هتشتغل. عايز اوري لحضراتكم تقرير بسيط كده ازاي عبد الفتاح السيسي بيدي مثال سيء جدا لكل المصريين وللحكومه بتاعته في استخدام الواسطه واستخدام السلطه، وفي الاخر يقول لك اصل انا ما بحبش الواسطه. تعالوا نشوف التقرير ده ازاي عبد الفتاح السيسي بيدي مثال سيء جدا في الواسطه لكل المصريين. ان بنت اخت الرئيس عبد الفتاح السيسي، بنت اخو الرئيس عبد الفتاح السيسي، تم الحاقها بالنيابه الاداريه، وكيل نيابه يعني او معاون نيابه، رغم ان تقديرها مقبول. انا ما بحبش الواسطه والمحسوبيه بجد، وبعتبرها تدخل غير مقبول بجد. طب كلنا بنقول الكلام دوت، لكن صحيح. لما تيجي الامور تقتضي لمصالحنا بنفوتها، بنعديها. 3 اولاد، محمود ده الكبير، مصطفى ده اللي بعد منه، حسن الثالث، وآية الأخيرة. بيشتغلوا فين يا فندم؟ محمود بيشتغل في المخابرات العامة، ومصطفى بيشتغل في الرقابة الإدارية.
خلي بالك من نفسك على نفسك. خلي بالك من نفسك على ايه؟ نفسك. على نفسك، عشان العجب ما يدخلش جواها. بمناسبة أهل الثقة وأهل الخبرة وفكرة العسكريين، بصراحة هل كان تعيين الفريق محمود حجازي رئيسا للأركان وهو نسيب المشير السيسي، هل كان تعيينه هو تعيين لأهل الثقة في أماكن مهمة قبل يعني رحيل السيسي عن الجيش؟ هرد عليك رد صعب قوي. اتفضل يا فندم. الجيش كله أهل ثقة. الجيش كله أهل ثقة. مش احنا ما عندناش الكلام ده. الجيش فيه ما فيش فيه الكلام ده ان احنا نجيب حد. الجيش كله اهل ثقه. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا عبد الفتاح يا سيسي. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حلو اهلا بس. يخرب عقلك ده انت مسخره. السيسي بيعين شقيقه رئيسا لوحدة مكافحة غسيل الأموال وتمويل الإرهاب. خبر ده بتاريخ 16 اكتوبر 2016. وطبعا اول حد يفهم ان السيسي بيحب الواسطة او كده، ده طبعا يعني بالصدفة ان السيسي عين اخوه رئيس لوحدة مكافحة غسيل الاموال. طيب زي ما حضراتكم شفتوا قمة الفساد ان السيسي الشهير بالجنرال بلحة بيعين في قرايبه وبيعين في احبابه وبيعين في اهل الثقة او اهل الناس اللي هو بيثق فيها علشان يفضل هو جاسم على الحكم في مصر. طيب حضرتك تفهم ايه من اللي حضرتك شفته في التقرير ده؟ في نقطة مهمة غايبة عن ناس كتير قوي. في ناس بتقول ان احنا مش عايزين نطالب بثورة ضد السيسي، لكن الاحسن ان يتم التغيير عن طريق صندوق الانتخابات. طيب هل حضرتك في واحد بيتصرف التصرفات دي وبيستخدم سلطته بالمنظر ده وهيدخل انتخابات؟ اي واحد بيدخل انتخابات بيبقى خايف على سمعته وخايف لا يتقال عليه حاجه تستخدم ضده في الانتخابات. لكن لما تشوف عبد الفتاح السيسي بيعين ابنه مش عارف فين وبيعين اخوه مش عارف فين، هو ده هو بيأسس لدولة الفساد، بيدي زي ما قلت لحضراتكم مثال سيء لكل المصريين وبيقول لهم خليكوا فسدة زي ما انا فاسد. وفي نفس الوقت بيوضح نقطة مهمة جدا ان هو اساسا مش داخل على اي انتخابات ولا حاجة، وان هو قاعد في الحكم الى الابد، وان هو يعني بيتصرف على هذا الاساس. علشان كده مش همه ان يتقال عليه ان هو بيستخدم الواسطة، لان هو اساسا عارف ان مفيش انتخابات وان كل الكلام اللي بيعمله ده يعني لمجرد الفرقعة الإعلامية، لكن مش هيأثر عليه في أي انتخابات، لأن فعلا مش هيبقى فيه انتخابات جاية. الموضوع المهم بقى اللي الإعلام المصري دايما بيتكلم فيه ووجع دماغنا فيه، نظرية المؤامرة الصهيو أمريكانية اللي دايما بيقولوا إن أمريكا بتتآمر على مصر بشكل مستمر. وطبعا زي ما حضراتكم شفتوا في الفترة الأخيرة إصرار الإعلام المصري إن هم أسروا قائد الأسطول السادس الأمريكي، مش عارف أسروه إزاي. يعني فعلا حالة عجيبة جدا من الخداع وحالة عجيبة جدا من يعني الكذب المتواصل على الشعب المصري العظيم. خلينا نشوف هل أمريكا فعلا متآمرة على السيسي، وهل لو أمريكا متآمرة على السيسي ممكن تديله كل الأسلحة دي؟ عامل لحضراتكم تقرير صغير، يعني ما جبتش فيه كل المعلومات لكن فيه المعلومات الأساسية في الفترة الأخيرة دي عن حجم الأسلحة اللي ادتها أمريكا المتآمرة على نظام السيسي للسيسي. تعالوا معنا. احتفال كبير في قاعدة بنساكولا البحرية الجوية في ولاية فلوريدا الأمريكية لتسليم أولى المدمرات السريعة الحاملة للصواريخ للبحرية المصرية. جرى احتفال كبير في القاعدة الأمريكية. هذه المفروض أنها ضمن 4 مدمرات حاملة للصواريخ سوف تقوم مصر باستلامها في الفترة القادمة. المدمرة يبلغ طولها 62 مترا وتزن 700 طن وسرعتها 41 عقدة في الساعة. وعلى كل مدمرة يمكن احنا شايفين الصور بتاعتها دلوقتي، دي الصور على متنها 8 صواريخ هاربن أرض. واضح انها من النوعيات الشديدة التطور المتطورة.
أعلنت السفارة الأمريكية بالقاهرة اليوم عن وصول الشحنة الأولى للمركبات المدرعة المضادة للإلغام إلى ميناء الإسكندرية من الولايات المتحدة الأمريكية، وذلك لتسليمها إلى الجيش المصري. وقالت السفارة الأمريكية إنه تم تصميم هذه المركبات المدرعة خصيصا لحماية الجنود من تفجيرات العبوات الناسفة والألغام الأرضية وغيرها من الأنواع الأخرى من الهجمات. وأضافت السفارة أن الدفعة التي يتم تسليمها اليوم هي أول دفعة من 762 مركبة مضادة للإلغام يتم استخدامها لمكافحة الإرهاب، وذلك ضمن برنامج منح المواد الدفاعية التابع لوزارة الدفاع الأمريكية، والذي يتم بموجبه نقل المركبات دون أي تكلفة على الحكومة المصرية. للمزيد من المتابعة ينضم إلينا عبر الهاتف لواء دكتور نصر سالم، أستاذ العلوم الاستراتيجية بأكاديمية ناصر العسكرية العليا. دكتور نصر، أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا. بداية، هذه الشحنة الأولى للمركبات المدرعة المضادة للألغام، هل هي يستخدمها الجيش المصري لأول مرة أم أنه كان هناك استخدامات لنوعيات مشابهة فيما قبل؟ لا، النوع ده أول مرة بنستخدمه، وده بيبقى مجهز ضد أي عبوات ناسفة سواء كانت من الجنب أو من أسفل أو ضد الألغام. ده تسليح جديد أو مركبات جديدة مصر بتسعى طبعا لأنها تزود بيها قواتنا المسلحة والشرطة، وده إن شاء الله هتبقى ليها صدى كبير جدا باستخدامها في سيناء بالذات ضد العبوات، وخاصة إن هي السلاح اللي بتستخدمه الجماعات الإرهابية في سيناء الآن. وقالت وزارة الخارجية الأمريكية أن وزيرها جون كيري أجرى اتصالا هاتفيا مع نظيره المصري سامح شكري لإبلاغه بقرار إدارة الرئيس اوباما تسليم المروحيات الأباتشي لمصر. وقال كيري أن الولايات المتحدة تقدر دور مصر لدعم السلام ومكافحة الإرهاب بالمنطقة، مشيرا إلى أن هذه الطائرات هي واحدة من الوسائل المهمة التي يحتاجها الجيش المصري لاستكمال جهوده لمواجهة الجماعات المتطرفة ولمكافحة الإرهاب. عايز بس قبل ما اروح للفاصل عايز اكلم حضراتكم عن الام ار اي بي اللي هي المدرعه الامريكيه الجديده اللي وصلت مصر دي. احنا شايفين قدامنا واحده من اصل 762 عربيه كانت مصر طلبتهم عشان يستخدموا في مكافحه الارهاب، والمدرعه دي مصممه لحمايه الجنود من العبوات الناسفه والالغام الارضيه وغيرها. طيب، زي ما حضراتكم شفتوا واتأكدتوا ان امريكا بتتآمر على السيسي، عشان كده اديت له كميات الاسلحه المهوله دي في الفتره الاخيره. خلينا بقى نروح نسال الجنرال بلحه، ملك الضحكه في مصر بنفسه او اصل الضحكه في مصر بنفسه. عايزين نسال بلحه اللي هو لما كان في اخر زياره ليه في امريكا اتسال سؤال مباشر. اتسال سؤال من مذيع امريكي بيقول له انت ايه رايك في امريكا كحليف بالنسبه لك؟ خلينا نشوف بلحه وهو بيجاوب على السؤال ده وبيعترف بنفسه ان امريكا كانت اقوى حليف ليه من ساعه ما عمل الانقلاب. تعالوا نشوف. Do you trust the United States as a reliable ally? Me? Undoubtedly. It goes without saying. The United States has never let us down throughout the past years. That's quite a statement. I just want to say to you, though, that the last 2 years presented a real test of the endurance and strength of the U.S.-Egyptian strategic relationship. ما حضراتكم شفتوا الجنرال بلحه الشهير بعد الفتاح السيسي اعترف بنفسه ان امريكا عمرها ما خذلته في اي موقف من المواقف، يعني معنى كده ان امريكا دعمته بشكل متواصل وعلى طول الخط. يا ترى لسه في حد يا جماعه بيصدق كلام الاعلام المصري ان امريكا بتتآمر على السيسي؟ يا ترى في حد ممكن يصدق الكلام ده؟ ما اعتقدش ان الكلام ده ابدا ممكن يعني يكون منطقي. الحاجه الثانيه اللي عايز اوريها لحضراتكم ازاي عبد الفتاح السيسي بيعتبر نفسه مجرد موظف عند امريكا، موظف او خدام لازم يقول لهم كل حاجه ويقول لهم كل التقارير علشان ينول رضاهم. وزي ما حضراتكم شفتوا في قمه ال20 كان رايح ازاي يسلم على اوباما، واوباما الحقيقه طبعا طنشه، وكان منظر السيسي سيء جدا، وكان منظره بصراحه مضحك جدا، يعني كسف كسفه السنين والتنين. المهم يعني عايز اقول لحضراتكم المؤامره الامريكيه لما امريكا تتآمر علينا ليه السيسي ممكن يعمل كده؟ المصري اليوم 20/9/2016 السيسي سلمنا واشنطن قائمة بأسماء
المفرج عنهم جنائيا أو بعفو رئاسي. طبعا الكلام ده ما تشوفوش في أي حتة في الدنيا، إن في رئيس يروح يقدم لدولة تانية قائمة بالناس اللي هيفرج عنهم. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الخبر موجود اهو على مصر اليوم ولسه موجود، لو حبيتوا تتأكدوا منه. السيسي شايف نفسه مجرد موظف عند أمريكا بينفذ أوامرها، عشان كده بيقدم لها التقارير وبيقدم لها أسماء المفرج عنهم أو بعفو رئاسي. زي ما قلت لحضراتكم، عبد الفتاح السيسي راح يقدم التقارير بتاعت المعتقلين لأمريكا علشان يثبت لهم ان هو الراجل بتاعهم، وان هو اللي بيحقق لهم مصالحهم، وان هو يعني مستعد يعمل اي حاجة علشان رضا امريكا. كل الحاجات دي بتؤكد ان مفيش مؤامرة امريكية على عبد الفتاح السيسي ولا حاجة. بالعكس، النظام الامريكي بيدعم عبد الفتاح السيسي بشكل كبير جدا، بدليل الأسلحة، بدليل كلام السيسي نفسه اللي هو قال إن أمريكا عمرها ما خذلته، بدليل إن هو الراجل يعني بيقدم لهم حتى التقارير اللي هي المفروض لا تكون خاصة بمصر، ملهاش أي علاقة بدولة تانية، بيروح يقدمها لهم حتى من قبل ما تطلع على الدولة اللي هو المفروض إنه بيحكمها. خلينا نروح لموضوع مهم بقى، موضوع الانتخابات الأمريكية. الحقيقة الموضوع ده موضوع ساخن جدا. الانتخابات الأمريكية دلوقتي خلاص تقريبا فاضل عليها 3 أسابيع وتخلص. حصلت مناظرات وحصلت حاجات كتيرة قوي. هدي لحضراتكم بس يعني قبل ما أدخل في الموضوع ده، هدي لحضراتكم تقرير صغير عن تصريحات المرشح الجمهوري دونالد ترامب عن المسلمين. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. We know our current president is one. Right. You know he's not even an American. We need this birth question. certificates, man. When can we get rid of We're going to be looking at a lot of different things. I love the Muslims. I think they're great people. Putting one in your cabinet or on your ticket, a Muslim American. Oh, absolutely. No problem with it. I love the Muslims. Great people. Most Muslims are wonderful people. I have many friends, people living in this building. Muslims. They're phenomenal people. Do you think Muslims are a problem? Well, I think a certain segment are certainly a problem. We have great people in the Muslim population, but something's happening. We are not exactly loved by many Muslims. I want surveillance of certain mosques, okay? You have people where there are problems. When the World Trade Center came tumbling down, I watched in Jersey City, New Jersey, where thousands and thousands of people were cheering. We have to really be vigilant with respect to the Muslim population. Protect the quality of life for all Americans, women and children, gay and straight, Jews and Christians, and all people, then we need to tell the truth about radical Islam, and we need to do it now. The bottom line is that Hillary supports policies that bring the threat of radical Islam into America and allow it to grow overseas, and it is growing. In fact, Hillary Clinton's catastrophic immigration plan will bring vastly more radical Islamic immigration into this country, threatening not only our society, but our entire way of life. When it comes to radical Islamic terrorism, ignorance is not bliss. It's deadly, totally deadly. Each year, the United States permanently admits 100,000 immigrants from the Middle East and many more from Muslim countries outside of the Middle East. Our government has been admitting ever-growing numbers year after year without any effective plan for our own security. In fact, Clinton's State Department was in charge of admissions and the admission process for people applying to enter from overseas. Having learned nothing from these attacks, she now plans to massively increase admissions without a screening plan, including a 500% increase in Syrian refugees coming into our country. Tell me, how stupid is that? Hillary Clinton can never claim to be a friend of the gay community as long as she continues to support immigration policies that bring Islamic extremists to our country and who suppress women, gays, and anyone else who doesn't share their views or values. Clinton wants to allow radical Islamic terrorists to pour into our country. They enslave women
and they murder gays. I don't want them in our country. زي ما حضراتكم شفتوا تصريحات دونالد ترامب سيئة جدا على المسلمين وعلى الإسلام، وهو الراجل أساسا يعني عنصري ومتطرف، وغير مشاكله مع الإسلام هو الحقيقة يعني في ليه تصريحات تانية سيئة جدا بتسب بعض الجاليات الأخرى، زي مثلا الجالية الأسبانية اللي موجودة في أمريكا ودي جالية كبيرة، وليه بعض الفضائح الجنسية اللي زادت في الفترة الأخيرة، إن في بعض السيدات طلعوا وقالوا على فضائح جنسية لدونالد ترامب. لكن في حاجة حصلت مهمة وتعتبر نقطة محورية في الحملة الانتخابية، وهيلاري كلينتون الحقيقة استفادت استفادة كبيرة جدا من الموضوع ده. واحد والد ضابط أمريكي مسلم اتقتل في العراق وهو بيحاول ينقذ زملائه في عملية ما عسكرية في العراق. فالحقيقة الوالد الضابط الأمريكي المسلم اتقتل في العراق راح اتكلم في حملة هيلاري كلينتون. الحقيقة كان كلام حماسي جدا وهاجم دونالد ترامب بشكل قوي جدا، والحقيقة الإعلام يعني استفاد جدا من تصريحات والد الجندي أو الضابط الأمريكي اللي تم قتله في العراق، وتم يعني نشرها على نطاق واسع جدا، وفعلا أثرت بشكل كبير جدا في شعبية دونالد ترامب. تعالوا نشوف والد الجندي المسلم قال إيه على دونالد ترامب. Hillary Clinton was right when she called my son the best of America. If it was up to Donald Trump, he never would have been in America. Donald Trump consistently smears the character of Muslims. He disrespects other minorities, women, judges, even his own party leadership. He vows to build walls and ban us from this country. Donald Trump, you're asking Americans to trust you with their future. Let me ask you, have you even read the United States Constitution? I will gladly lend you my copy. In this document, look for the words liberty and equal protection of law. Have you ever been to Arlington Cemetery? Go look at the graves of brave patriots who died defending United States of America. You will see all faiths, genders, and ethnicities. You have sacrificed nothing and no one. We cannot solve our problems by building walls, sowing division. We are stronger together. And we will keep getting stronger when Hillary Clinton becomes our president. زي ما حضراتكم شفتوا هجوم قوي جدا، وزي ما قلت لحضراتكم من الحاجات اللي أثرت تأثير قوي جدا على شعبية دونالد ترامب، بالذات مع الناس اللي هم بيأيدوا الحزب الجمهوري، فيعني كان ليها تأثير قوي جدا. طيب حصل مناظرات قوية جدا بين دونالد ترامب وبين هيلاري كلينتون. الحقيقة ان نتيجة المناظرات دي بيتم عمل زي استفتاء بعد كل المناظرات دي. اثبتت كل المناظرات وكل الاستفتاءات اللي حصلت بعد كل المناظرات تقدم هيلاري كلينتون بحوالي 11 نقطة
على المرشح الجمهوري دونالد ترامب. خلينا نشوف أهم المقتطفات الموجودة في المناظرات دي علشان يبقى عندنا فكرة إيه اللي بيحصل في المناظرات دي وتأثيرها على الرأي العام الأمريكي. That is just not accurate. I was against it once it was finally negotiated and the terms were laid out. I wrote about that in... You called it the gold standard. Well, I hope... You called it the gold standard of trade deals. You said it's the finest deal you've ever seen. No. And then you heard what I said about it, and all of a sudden you were against it. Well, Donald, I know you live in your own reality, but that is not the fact. And look at her website. You know what? It's no different than this. She's telling us how to fight ISIS. Just go to her website. She tells you how to fight ISIS on her website. I don't think General Douglas MacArthur would like that too much. The next segment, we're continuing the subject of... Well, at least I have a plan to fight ISIS. No, you're telling the enemy everything you want to do. No, we're not. See, you're telling the enemy everything you want to do. No wonder you've been fighting. No wonder you've been fighting ISIS your entire adult life. Folks, go to the fact checkers. Get to work. I will release my tax returns against my lawyer's wishes when she releases her 33,000 emails that have been deleted. As soon as she releases them, I will release my tax returns, and that's against my lawyers. They say don't do it. I think you've just seen another example of bait and switch here. For 40 years, everyone running for president has released their tax returns. You can go and see nearly, I think, 39, 40 years of our tax returns, but everyone has done it. We know the IRS has made clear there is no prohibition on releasing it when you're under audit. So you've got to ask yourself, why won't he release his tax returns? And I think there may be a couple of reasons. First, maybe he's not as rich as he says he is. Second, maybe he's not as charitable as he claims to be. Third, we don't know all of his business dealings, but we have been told through investigative reporting that he owes about $650 million to Wall Street and foreign banks. Or maybe he doesn't want the American people, all of you watching tonight, to know that he's paid nothing in federal taxes, because the only years that anybody's ever seen were a couple of years when he had to turn them over to state authorities when he was trying to get a casino license, and they showed he didn't pay any federal income tax. So he has a long record of engaging in racist behavior. And the birther lie was a very hurtful one. You know, Barack Obama is a man of great dignity, and I could tell how much it bothered him and annoyed him that this was being touted and used against him. And first of all, I got to watch, in preparing for this, some of your debates against Barack Obama. You treated him with terrible disrespect. And I watched the way you talk now about how lovely everything is and how wonderful you are. It doesn't work that way. You had supported the war in Iraq before the invasion. What makes your judgment? I did not support the war in Iraq. 2002. That is a mainstream media nonsense put out by her, because she, frankly, I think the best person in her campaign is mainstream media. My question is, since you would you like to hear? Why is your war. Wait a minute. I was against the war in Iraq, just so you put it out. The record shows otherwise. The record does not show that. Why is your judgment? The record shows that I'm right. She doesn't have the look. She doesn't have the stamina. I said she doesn't have the stamina. And I don't believe she does have the stamina. To be president of this country, you need tremendous stamina. Well, as soon as he travels to 112 countries and negotiates a peace deal, a ceasefire, a release of dissidents, an opening of new opportunities in nations around the world, or even spends 11 hours testifying in front of a congressional committee, he can talk to me about stamina. The world, let me tell you, Hillary has experience, but it's bad experience. You know, he tried to switch from looks to stamina. But this is a man who has called women pigs, slobs, and dogs. If I win,
I am going to instruct my Attorney General to get a special prosecutor to look into your situation, because there has never been so many lies, so much deception. There has never been anything like it. And we're going to have a special prosecutor. When I speak, I go out and speak. The people of this country are furious. In my opinion, the people that have been long-term workers at the FBI are furious. There has never been anything like this, where emails and you get a subpoena. You get a subpoena, and after getting the subpoena, you delete 33,000 emails. And then you acid wash them, or bleach them, as you would say, a very expensive process. So we're going to get a special prosecutor, and we're going to look into it, because you know what? People have been, their lives have been destroyed for doing 1/5 of what you've done. And it's a disgrace. And honestly, you ought to be ashamed of yourself. Secretary Clinton, I want to follow up on that. I'm going to let you just talk about quickly say, emails. because everything he just said is absolutely false, but I'm not surprised. In the first debate, and the audience needs to calm down here. I told people that it would be impossible to be fact-checking Donald all the time. I'd never get to talk about anything I want to do and how we're going to really make lives better for people. So once again, go to HillaryClinton.com. We have literally Trump. You can fact check him in real time. Last time at the first debate, we had millions of people fact-checking, so I expect we'll have millions more fact-checking because, you know, it's just awfully good that someone with the temperament of Donald Trump is not in charge of the law in our country. Yeah, because you'd be in jail. Secretary Clinton. It's just awfully good that someone with the temperament of Donald Trump is not in charge of the law in our country. Yeah, because you'd be in jail. زي ما حضراتكم شفتوا مناظرات قوية جدا، لكن اللي لافت للنظر يعني الحقيقة الإعلام الأمريكي اتكلم عنه بشكل كبير، اللقطة الأخيرة بتاعة دونالد ترامب وهو بيهدد هيلاري كلينتون إنها لو هو كسب في الانتخابات هيجيب محقق خاص وهيدخلها السجن. الطريف في الموضوع ان قالوا ان ترامب عايز يحول امريكا لدولة زي مصر رئيسها بيسجن المعارضين بتوعه. يا ترى يقصد مين؟ يعني تفتكروا يقصد بلحة اللي بيسجن اي حد او اي صوت معارض او اي حد بينتقده؟ اعتقد ان هم كانوا يقصدوا جنرال بلحة. طبعا زي ما حضراتكم شفتوا لما في الزيارة الأخيرة للسيسى في أمريكا سألوه عن الإرهاب في الإسلام، والحقيقة السيسى أكد لهم إن يعني في إرهاب في الإسلام. وقبل كده شفنا السيسى وهو كان بيتكلم على النصوص الدينية اللي بتحث على الإرهاب، النصوص الإسلامية الدينية اللي بتحث على الإرهاب. حقيقة لفت نظري يعني واحد السيسى بيتكلم على الإسلام، والحقيقة بيتكلم كلام رائع جدا، فلفت نظري الفيديو ده، فقلت إن أنا أوريه لحضراتكم إزاي واحد غير مسلم لكن شخص فاهم قادر يتكلم عن الإسلام وقادر يشرح للناس سماحة الإسلام على الرغم إنه شخص غير مؤمن بالإسلام وشخص قسيس، لكن إزاي بيدافع بكل قوة على الإسلام. تعالوا نشوف الفيديو ده مع بعض. Recognizes the gentleman from Texas, Mr. Green, for 5 minutes. Thank you, Mr. Speaker. I also stand here today in the well of the House, Mr. Speaker, to announce my solidarity for justice, my solidarity with the Muslim community for justice, because I understand what it's like to be a part of a community that is treated unjustly. I lived through segregation in the United States of America. I know what it's like to go to the back door. I know what it's like to drink from filthy colored water fountains. I know what injustice looks like. I've seen its face. I know what it smells like. I've been in waiting rooms where only blacks could sit, and they were for blacks only because there were other places for others. So I don't want to see anything like that, similar to that. Anything that's remotely similar occur to someone else. So I'm standing here today in solidarity with the Muslim community because
of the injustice that's being perpetrated against Islam. I am a Christian. My grandfather was a Christian minister. But I stand here to support Islam today, one of the great religions of the world. And I do this, Mr. Speaker, because to demean Islam by adding the word terrorist with it is an injustice to the religion. Islam is a peaceful religion. No religion condones the taking of innocent lives intentionally. Let me repeat this. No religion condones taking the innocence of the lives of innocent persons intentionally. This is why I'm here, because I want to make it clear that Islam does not condone this. We should not be talking about Islamic terrorists. Why not call them what they are? People who commit dastardly deeds, and if you do it in the name of a religion, that doesn't make what you do a part of the religion. And people ought not be found guilty by their affiliation with a religion. What these people are doing is evil, and we ought to call it such. It is not Islam, and we ought not, as a result, decide that we are going to bar all members of the Islamic faith from this country. That would be wrong, Mr. Speaker. To even consider doing it is something that I find repugnant. And we ought not do this to a great religion. I stand for justice, and I stand for justice for the Islamic faith. بصراحة حاجة يعني رائعة جدا انك تلاقي واحد غير مسلم غير مؤمن بالإسلام لكن بيدافع عن الإسلام بالحماسة دي، وفي نفس الوقت حاجة مؤسفة جدا انك تلاقي واحد زي عبد الفتاح السيسي بيقول ان هو مسلم لكن بيتهم الإسلام بالإرهاب، وبيتهم نصوص الإسلام انها بتحث على الإرهاب والتطرف. حاجة بصراحة موقف في منتهى الغرابة. حقيقة الحزب الجمهوري بيستفيد جدا من تصريحات عبد الفتاح السيسي، وفي احتفاء كبير جدا بتصريحات عبد الفتاح السيسي ضد الإسلام، لأن زي ما حضراتكم شفتوا في عداء كبير جدا بين الحزب الجمهوري وبين الإسلام بصفة عامة والمسلمين بصفة خاصة والمهاجرين بشكل عام. بشكر حضراتكم جدا على متابعتكم، ونشوفكم الأسبوع الجاي إن شاء الله. شكرا.